جوج دراري اللي كانوا هابطين كيصيدوا في البحر بالليل شادين السون، حتى غتبان ليهم شي حاجة كيدي فيها الموج ويجيب في جنب البحر. ملي غادي يقربوا يشوفوا شنو داكشي غادي يتسمروا في بلاصتهم، لقاوها مراة حامله وميتة. غادي يعيطوا للبوليس اللي غيضرب تماره باش يطيحوا على مول الفعلة. القضية وراها قصة كبيرة، تبعوا معنا حتى الاخر باش نفهموا ال plan. واللي قل من 18 عام فبلا ما يكمل. بدينا على بركة الله. معاد وخالد هاد جوج صحاب مبليين بالصياده بالقصبه، وكيف موالفين في واحد الليلة وكيف العادة تلاقاو، جمعوا matériel ديالهم، جمعوا المسائل اللي غيخصهم وغادي يهبطوا للبحر. كان ديما هذا هو ال programme ديالهم، كيهبطوا للبحر كيلوحوا الصناره وكيبقاو مقصرين حتى الصباح، حيت كيعجبهم وموالفين الصيد ديال الليل. وداكشي اللي داروا، مشاو حطوا matériel ديالهم، قادوا المسائل، صوبوا الطعمه ديالهم، لاحوا الصناره وجلسوا مريحين مقصرين. في واحد اللحظة غينوض واحد فيهم غيمشي يقلب الصناره لا تكون ضربات وي vérifier المسائل ديالو، وفعلا داكشي اللي دار. ولكن ملي غيقرب هاد المرة غتبان ليه شي حاجة اللي لايحه البحر واللي كانت غريبة بزاف، تقدر تكون شي حوته كبيرة ميته ولايحه البحر. غادي يمشي يشوف، مع عدو كيقرب كيبان ليه داكشي غريب ماشي حوته. وهنا ملي غادي يقرب ليها مزيان غادي يتصدم واحد الصدمة اللي ما عمرو تصدمها في حياته، وبقى م coincé في بلاصتو واحد 2 دقائق، ما قدرش حتى يغوت على صاحبه باش يجي يشوف. وفعلا غادي يعيط لصاحبه، وملي غادي يجي غادي يشوفوا واحد المنظر اللي غريب بزاف، مرة اللي لايحه البحر وميتة في البلاصة. غيعيطوا للبوليس وغيخليوهم يديروا الخدمة ديالهم. غادي يسولوهم بالبوليس بطبيعة الحال، غادي يجاوبوهم عادي بلي حنا ديما موالفين كنخرجوا بالليل كنصيدوا هنا وهذا هو ال coin ديالنا. قالوا لهم باللي ملي شفنا حنا هذا الشيء راه عيطنا لكم في البلاصة. بوليس ملي غيتاكدوا باللي دوك الجوج ما عندهم حتى دخل في هذه القضية غادي يطلقوهم ويبقاو معاهم على اتصال بطبيعة الحال. من طبيعة الحال البوليس كان الهم ديالهم الاول هو يتعرفوا على ديك الجثة وشكون هي هاد السيدة. البوليس خدامين على القضية حتى غيوصل الغد ليه في العشية غادي توقع واحد الحاجة اللي غادي تغير ال plan كامل وغتخلي البوليس يزيدوا الخدمة ديالهم باش يحلوا هاد القضية. لحقاش غتجي واحد السيدة للمركز ديال الشرطة و déclarer بان بنتها غبرات من البارح. قالت لهم باللي بنتها كل 8 ديال الليل كتخرج تخدم في واحد l'usine ديال الخياطة وكترجع في حالها، ولكن هاد المرة اكثر من 24 ساعة ما رجعتش للدار وما عيطات ليا ما والو. كنحاول نتصل بها ولكن التليفون ديالها طافي، وسولت واحد صاحبتها اللي كتكون معاها ديما واللي خدامه معاها ولكن ما عطاتني حتى اخبار. هنا البوليس غادي يشكوا باللي السيدة كتقلب على ديك المراة اللي لقاوها لايحه البحر واللي كانت حامله، ولكن ما غيقولوا ليها والو وغيديوها باش تعرف على الجثة. وفعلا غيمشيو لمستودع الاموات غيدخلوها، ملي غيعريو ليها على وجهها هذيك السيدة غطيح وتبدا تغوت. تما البوليس تاكدوا باللي فعلا هي اللي كتقلب عليها. البوليس غيبداو يسولوا على بنتها فين خدامه، شنو كدير في الخدمة، واش عندها شي صحاب، كاع هاد الاسئلة اللي خاصهم يعرفوا. قالت لهم باللي بنتي خدامه في واحد l'usine، كتخرج مع 8 الليل وكتبدا الخدمة مع 10، ومع الصباح كترجع للدار في حالها. البوليس غيقول لها غتورينا هاد l'usine، وفعلا غتمشي معاهم وغتوريهم l'usine. وملي غادي يدخلوا غادي يسولوا المسؤول. هنا كانت واحد الصدمة اللي غادي تصدم السيدة مسكينه. ملي غادي يجلسوا البوليس مع المسؤول وغادي يبداو يسولوه وغادي يعطيو المواصفات ديال ديك السيدة، باللي واحد السيدة ها العمر ديالها وباللي راه حامله وكتجي تخدم وكيكون ديما عندها الليل. هذاك المسؤول غادي يجاوبهم اول حاجة بعدا حنا راه ما كنخدموش معانا شي مرا حامله، ونزيدكم واحد الحاجة، هاد السيدة اللي كدوي لي عليها نتوما راه ما كايناش عندنا شي وحده بهاد المواصفات. البوليس غادي يعاودوا يسولوا امها، قالوا لها لالا بنتك راه ما خداماش في هاد l'usine وراه غادي تكون غير كاذبة عليك. قالوا لها الا عندك شي معلومات ولا شي حاجة اللي تقدر تعاوننا فما ترديش وقولي لنا شنو كاين. قالت لهم راه هادشي اللي كنقول لكم راه هو اللي كاين وهادشي اللي عارفه. وقالت لهم باللي راه عندها صاحبتها اللي ما كتفارقش معاها وكانت ديما كتمشي معاها للخدمة وكتجي معاها. هنا البوليس غادي يقول لها عطينا العنوان ديال هاد صاحبتها، هاد صاحبتها اللي كان سميتها ساره. وفعلا غادي يمشيو direct عندها ويسولوها. قال لها واحد السيدة اللي سميتها خديجة صاحبتك وما كتفارقيش معاها وديما كتكون معاك، كتعرفيها ياك؟ قالت لي اه الشاف كنعرفها. قال لها وفاش كنتو خدامين؟ قالت لي اسمع الشاف، انا وديك السيدة راه فعلا خدامين ولكن ماشي في l'usine، حنا خدامين في بار وهي راه كاذبة على امها، كنخدموا بالليل وكنجيو مع الصباح. هنا البوليسي غادي صراحة غادي يقول لها واش فراسك بلي صاحبتك لقيناها مقتوله؟ صاحبتها غادي تصدم وغترجع للور وغادي يبداو يدخلوا معاها المطارق. قالت لي اسمع الشاف، القضية ملي فيها الموت انا غنقول لكم شنو كاين. راه كانت مصاحبه مع واحد السيد من البار وحامله منه، وراه ديما كانت هي وياه في المشاكل. البوليس غادي يمشيو للبار وغادي يسولوا على داك السيد وغادي يعرفوه وغادي يعرفوا الوقيته اللي كيجي فيها، وغادي يبقاو يتسناو حتى جا واحد النهار اللي جا في الوقيته ديالو، ومع غادي يدخل غادي يطيروا عليه البوليس، غادي يديوه ويبداو يحقوا معاه. وهاد السيد ملي بداو يحقوا معاه ما نكرش بانه فعلا كان مصاحب معاها وفعلا انها حامله منه، ولكن جمع عطوه على l'affaire ديال الموت ولا على البحر ولا على شي حاجة بحال ما هكا. غادي يبقى هاد السيد تحت الحراسة النظرية، حيت واخا كيعرفها وفعلا حامله منه، ولكن ما عندهمش شي دليل بانه فعلا هو اللي قتلها ولاحها في البحر. غدوز شي ايام الخبر غادي ينتشر وغادي يتلاحوا التصاور ديالها في الانترنت، وكل شيء غادي يبدا يعرف على هاد القضية ولا البنت اللي لقاوها مليوحه في البحر. حتى غادي يجي واحد الشيفور ديال الطاكسي عند البوليس، قال لهم بلي هاد السيدة اللي كتقلبوا عليها راني واقيلا هزيتها واحد الليلة، وتقدر تكون ديك الليلة هي اللي ماتت فيها. المهم اني هزيتها هي وواحد السيدة وواحد الراجل، هزيتهم من قدام واحد الفيلا وديتهم لواحد البلاصة حطيتهم هنا. البوليس غادي يقولوا لي حبس، واش عاقل على الفيلا اللي هزيتيهم منها؟ قال لهم اه، ونديكم حتى للبلاصه بالضبط. وداك الشيء اللي غيديروا غادي يمشيو direct للفيلا اللي وراهم، غادي يدقوا في الباب، غادي تحل لهم واحد السيدة. فاش غيواجهوها مع مول الطاكسي غتقول لهم لا ما كنعرفوش. مول الطاكسي متاكد وكيخرج في عينيه وكيقول لها انت واحد السيدة وواحد السيد كان معاكم، هزيتكم من هنا وديتكم البلاصة الفلانية. البوليس غيبقاو يحاولوا معاه ويحاولوا، ولكن والو، مبغاش تخرج من رونتا ومبغات تقول لهم والو. هنا غتبان لهم الخدامة كاين عندهم في الدار، غادي يمشيو يقصدوها وغيسولوها البوليس. الخدامة ما على بالها والو على نيتها، ملي سولوها قالت لهم شنو كاين. قالت لهم فعلا كانوا عندنا الضياف في ديك الليلة، واحد شوية ناض الغوت، قالت لي انت غير سيري ناسي، راه السيدة مرضات وراه غنديوها للسبيطار. وفعلا ملي غيواجهوا السيدة مع الخدامة ما يبقى عندها فين تهرب وغتجيهم من الاخر. قالت لي الشاف انا راه الخدمة ديالي قابله، وهداك السيد راه كيجي عندي ديما ملي كيدير شي زغله مع شي بنت، وانا اللي كندير لهم ال curetage، وراه اكثر من 5 الدريات اللي دار معاهم هذا المشكل وحملهم، وانا اللي فاريت ليه المشكل. وقالت لهم في هذيك الليلة اول مرة غيوقع لي هذا المشكل، وهذيك السيدة اول ما درت ليها البنج ما عرفتش تخلعات ولا شنو وقع ليها، غتبقى تغوت، سخفات لينا. وملي هزيناها دينا في الطاكسي، وملي نزلنا ماتت لينا في يدينا، وما غيبان لينا غير البحر اللي كان قريب ولحناها تما في البحر. غيسولوها شكون هو داك السيد اللي كان معاك واللي دار هادشي كامل. ملي غادي يقلبوا غيلقاوه فعلا هو داك خونا اللي كان في البار واللي مشدود عندهم. البوليس غادي يزيد يسولها منين كتجيبي ال matériel وداك البنج منين خديتيه، حيت ممنوع يتباع للعامة. غتقول لهم باللي شي فرمليه في السبيطار هي اللي كتخرجوا ليها وكتعطيها الفلوس. غادي يمشيو يطيروا على ديك ختنا اللي في السبيطار وغادي يصيفطوها الثلاثة للحبس، المراة والراجل اللي لاحوا السيدة في البحر غادي يتحكموا ب20 عام، اما بالنسبة للفرمليه فعطاوها 5 سنين. هنا غتكون سالات القصه، وديما كنقول لكم خذوا العبرة وبنادم يرد البال وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.